مليت كتير. امتى رح نقدر نطلع من هون؟ كنت رحت زيارة على بيت جدي. عمو عبد الحي، شو ما في حدا؟ عمو عبد الحي، عمو وينه عمو عبد الحي؟ خليه يجي وياخدني. امتى رح يجي؟ أنا عم بحكي معك، شو ما عم تسمعني؟ قلت لك امتى حيجي عمو عبد الحي؟ عنده شغل، رح يجي لعندك المسا وياخدك. اوف، ليش ما صار المساء؟ يعني هو شغله ما بيخلص؟ طيب خلي خالته ليلى تجي وتاخدني. تعال عندي. عمو لوين رايح؟ عمو طلبت منك شغله ما سمعتني؟ رح روح قلن وارجع. عمو بس ارجع بسرعة. تعال تيمور. ارتاح؟ سيدي هيك مرتاح. مثل ما انك شايف رهف متضايقة. شو رأيك نعمل؟ برأيك نجيب لها ألعاب جديدة؟ حضرتك لأين مفكر تضل رهف هون؟ رح تضل هون لفترة طويلة. انت حاول تلاقي لك شي شغلة تلفت لانتباهها. انت ادرى سيدي. شو في شي؟ ما بعتقد انه بدها العاب جديدة. اذا جبنا لها احلى لعبة حتفرح فيها، بس تاني يوم رح تمل منها. كمل كلامك. رهف حابة تكمل حياتها مع ناس يفهموا عليها وتفهم عليهم. انت ميت بالنسبة إلها، بس انت عم تدفن حالك وعم تدفن بنتك معك، وهذا عذاب لإلها وعذاب إلك كمان. شكرا تيمور. سيدي، هدول شبابنا ورح يكونوا عندك بفريقك الخاص. تيمور؟ إذا كان هالشي بيناسبك، عم فكر خلي تيمور هو رئيس الفريق. كان عضو بالفريق تبعي بعملية كوسوفو، وبعدين أخذ مهمة بأفغانستان كان فيها لوحده، وبعدين أخذوه الصينيين أسير بشرق تركستان. بفترة أسرى عند الصينيين تعرض لتعذيب قاسي وفظيع، وما اعترف بحاله وما سلمنا ولا بأي شكل. ماشي. شو لساته ما عم يجاوب يا رجال؟ يا مرة أكيد في شي مهم شاغله، رح يتصل فينا بس يفضى.
عم تشمي شي ريحة يا مرة؟ كأنها ريحة شي عم يحترق. يا رب يا ربي يا رب. يا ربي دخيلك، شو اللي عملته أنا؟ لا تخافي ما في شي. فطاير احترقت شوي، أنا بحل المشكلة ولا يهمك بنوب. شو بده يصير بحالتي بعدين يا رجال؟ ما تزعلي، هيك شغلات بتصير كتير. أنا كنت عم بعملهم كرمال راف. ما في شي خليكي تزعلي يا مرة. هي تجي رهف ومنحضر لها سوا الفطاير. اتركنا شوي. يلا بويرز، أنا عم اسمعك. حاول كارا يصطاد عصفورين بحجر واحد. رماني بين الميزانيين وأنا كنت عم بشتبك معهم. إجا عبد الحي وأخذ البنت. خيبت أملي فيك كتير يا بويرز. كان ممكن تموت بنتي بسببك. لا ما تقلقي، صرت بعرف هلا وين هي بنتك. أنا وعدتك إني رح جيبها، وإذا اضطر الأمر رح أنهيهم كلهم سوا. لا، ما بدي نتجادل بهذا الموضوع هلأ. فينا ناخد رهف بالوقت اللي بدنا إياه. اللي لازم نعمله هلأ نلاقي مكان الأستاذ ونتخلص منه فوراً. موت إيغور مانو منيح أبداً. قيمنا هلأ. أنت قاعد هلأ على مشروع بمليارات الدولارات وجاي عم تشتكي؟ ابني عم اشكي لأنه المشروع رح يتأخر. غير هيك عشو قاعدين؟ مفكر الروس رح يتركوا لنا شي؟ كان إيغور أهم رجل بيشتغل بمجال الطاقة بروسيا. برأيك مين رح تحط الدولة الروسية مكان إيغور؟ بتمنى يلي رح يجي ما يكون مثل إيغور. انت لازم تتحسن بسرعة، ورح نحول هاي الأزمة لفرصة جديدة. عفوا سيد مراد، لازم نعمل لك صورة شعاعية. رح يطول؟ شوي. ما في داعي تضل ناطر فوق راسي. ما بدي اياك تدخل بمصيبة من دوني، لأنك رح تتهمني فيها. رح أحمي حالي ما تاكل همي. وطبعا لازم تكون على رأس عملك مشان ما تدهور الأمور. فيك تقلي روح من هون وخلصنا. ماشي، أنا رح روح هلأ. انتبه على حالك، راجع شوفك. عفوا ممكن تستنى هون؟ سيد مراد، أنا تم تكليفي من طرف الكي جي تي. أنا رح كون مساعدك بدل عاكف.
اللي وينه عاكف؟ حاليا بمهمة تانية. نحن هون مشان أمانك. الكاميرات عم تسجل كل شي بالمشفى، ما في أي وضع أمني بيخلينا نقلع عليك. رح نتواصل معك بهذا الهاتف وقت الضرورة، وانت فيك تتصل فينا امتى ما بدك من خلاله. كيف مارغريت خبت هالشي عني؟ لأنك عم تحكي عن مارغريت. لا تحكي عنها وكأنك مختلف عنها. ما عاد في سبب لوجودي هون. أنا رايحة مشان اسمع باقي الحكاية من تم مارغريت. ما فيني اسمح لك تطلعي من هون، مانو أمان أبداً. ما تحكي وكأنك عم تفكر فيني. وقت رح يجي فريق صاحب السمو لهون، حابب تكون صفية قرخان لي جنبك مشان تحس بالأمان. سبب جيتنا لهون مشان نحافظ على أمان الأستاذ. طلعتك من هون معناها رح يلاقونا. هي مشكلتك إلك. بدك تصبري لا تطلعي. صارت واضحة، أنت بدك تطلعني عن طوري. اترك لي ايدي. ما رح تعرفي تهدي شوي. اتركني. وضعه مانو منيح. نبضه عالي كتير. شو لازم نعمل؟ ما فينا نعمل شي، لازم يجي دكتور. عابد انت جبته لهون مشان امانه، رح تتركه هلأ يموت؟ ممكن تخبرني انت على شو عم تدور؟ رح أعمل الشيء الأصح من شاننا كلنا، ما تخافي. شو مفكر حالك عم تعمل؟ لا تكون حقير لهالدرجة. صفية! صدقني رح تدفع تمن هالشي يا عابد. صدقيني ما كنت حابب أعمل هيك. رح تنتظريني هون لبين ما أجيب الدكتور. ما بيكون اسمي صفية إذا ما رح دفعك الثمن. سألونا عن عابد كتير. المريض النفسي اللي كان جاي مع نهاد سألني وقوص على رجلي، رد سألني وقوص على رجلي الثانية. غريبة. طيب هن ليش اجوا لعندك وما اجوا لعند حدا تاني يا رفيق؟ وأنا عندي نفس السؤال. أنا بعرف عابد، نحن اشتغلنا مع بعض من قبل، بس ما شفته من 5 شهور وما سمعت صوته. وانت بتعرف شو انا بدي اني اعرف يا رفيق؟ وقت قلت انك ما بتعرف شي قوصوا على رجلك.
وبعدين سألوك من جديد وقلت لهم وقتها ما بتعرف شي، قاموا قوصوا على هي. بالأخير شو قلت له لحتى ما قوصوا على راسك؟ ما قلت لهم شي، اللي مع نهاد كان رح يقوص براسي. لحظتها اجا تليفون، ما بعرف شو حكوا وقتها. بعدين طلعوا من البيت بسرعة. كان المشكلة إنه الشباب ما تركوا لنا مكان نقوص فيه غير راسه لرفيق. خلينا نكمل الشغل من مطرح ما وقفوا. احكي كل شي بتعرفه عن عابد. سألت كل العملاء ودورت منيح لأعرف وينه عابد وشو عم يعمل، بس لأعرف ليش إجوا لعندي. كان في دكتور جراح آردال كان عنده شغل لعابد امبارح المساء. هذا كل شي وصلني. أنا وين بلاقي هذا الدكتور؟ بينقل ملايين الدولارات بين البنوك، وبيركب أنظمة خارقة عنده بالبيت، وبعدين بيقضيها ورا السباقات. ما عم اقدر افهم هالتركيبة يا شريك. ممكن الزلمة يتخلى عن كل شيء وما بيتخلى عن اللي أدمن عليه. المهم خلينا نخلص شغلتنا. تفضل أخي. هون هو؟ اسماعيل، الشباب عم يسألوا عن زكاتي، تعال. خير، ليش عم تسألوا؟ في شي صاير؟ طيب كان هون شوي وما بعرف شو اللي صار. طلع على تليفونه وراح دغري، ترك السباق قبل ما يخلص وراح. يا ريت تبعتوها مشان نشوفها. أي نورة، ممكن تجي؟ لا، الفريق نظام كاميرات موجود بالبيت. فينا نلحق الإشارة؟ إيه طبعاً. نعم أي نورة. عاكف، الفريق لقى نظام كاميرات بالبيت، وهذا النظام مربوط بموبايل الشخص. رح أعطيك الأحداثيات. أعطيني. تفضل. عفوا استاذة، الوضع بيتعلق باختك. شو في؟ خبرونا انه هي بالمشفى. كيف؟ اللي حالتها خطرة شي؟ ما في شي خطير، انصابت بالمظاهرة وجرحها خفيف. أنا طالعة فورا. استاذة بتحبي اجي معك؟ لا، بروح لحالي. أهلا وسهلا، تفضل. وقت سألتني أول مرة قلت لك إنه هاي العملية ما لازم تصير من دون ما نستشير الشايب، ويلي صار أحرجني كتير. بالنهاية خطة الشايب نجحت وحققت هدفها، ومراد ما حدا قدر يكشفه، وهيك بكون أنا أخذت رهف من إيد الميزانيين. بهالشكل ما عاد في علينا أي شبهة ضدنا، ومع هيك ما كان لازم تتنفذ هالعملية بالشكل اللي صار. زعلان لأنه فقدنا أركان وحفيد كارا. بتمنى تنقل تعازيي لأصدقائك. إمتى رح آخذ رهف أستاذي؟ رح أجمع رهف مع عيلتها بأقرب وقت أخي عبد الحي. أستاذي رح أقول لك على شغلة. هاي المسألة بالنسبة لإلي بنفس أهمية شغلي مع الشايب ومعكم. بإيد الشايب القرار بهذا الشيء، هو يلي رح يحدد الوقت. ما عندك خيار تاني غير إنك تنتظر. ما عم بفهم عليك أستاذي.
جيتوا لعندي وخليتوني اطلع من المكان يلي كنت فيه وطلبتوا اني صير النائب وقبلت اني صير النائب. انا ما عم بطلب اني اشوف وشه، بس مو معقول انه ما فيني احكي معه. انت خبرتني من اول شي انه انا اللي رح ينقذ رهف، ومع هيك شخص ما بعرفه هو اللي انقذها لرهف، وبدل ما كنت رح فرح العيلة طلبت روحه واخدها منهم، وهلأ جاي عم بتقلي انتظر الشايب ليقرر؟ ما فيني اتحمل كل هاد استاذي. يا اما بتتخلى عني او خلوني اخلص من هالسخافات يلي عم بتصير معي. لازم تلف من على الزاوية اللي قدامك على بعد 200 متر. ما تقلب عليه جنانك هالمرة، خليني أنا بحكي معه، أنا رح أخليه يحكي. ذكائي، ما تلعب علينا، نعرف إنك عم تساعده لعابد. بدي تحكي لنا كل شي بتعرفه عن عابد. ذكائي، لك هاد أنا نهاد مفكر إني بحب عابد أقل منك؟ أنا مستحيل إني أذيه. أخوك عابد واقع بمصيبة، بعرف إنك عم تحاول تحميه، بس الوضع كتير خطير. أخوك عابد رح يتأذى من يلي حواليه. اسمعني، إذا ما ساعدناه فوراً رح يقتلوه. فكر منيح ذكائي، إذا كذبت علينا مرة تانية هذا المريض النفسي رح يقتلك. الأخ عابد رح ياخد الدكتور أردال من مجمع الاستقلال الصحي الساعة 2. شكراً ذكائي. ما بتوقع حدا يفهم كارا أكتر مني. بس كيف عبد الحي بيجازف هيك؟ شو رح يصير لو انكشف انه هدول مو الميزانيين؟ مراد فورا رح ينكشف وكل خطتنا رح تفشل وقتها. ما عم نقدر نضبط حركة عبد الحي. عدم قدرته انه يتواصل معك عم تخليه يتساءل عن وضعه معنا، وبرأيي معه حق بهالشي، وخاصة انه هو حساس كتير بموضوع رهف. ايمتى تفكر ترجع رهف للعيلة؟ كل المشكلة جاية من اني لساتني عايش بالحقيقة وما متت مثل ما كان لازم يصير.
سبق وعشت هذا الشي من زمان. كنت ميت بس من شان الكل، وعملت العملية بكل إرادة ووعي. بس هي المرة كانت خطتكم، ما أنا خطتي. ونحن ما كنا متوقعين أبدا أنه الوضع رح يوصل لهون. وبتعرف أنه المجلس كان عم يمر بوضع صعب ما سبق ومر فيه، وما كان في حدا ممكن يطلعنا من هي الفوضى غيرك. بس ما فكرنا بالصعوبات يلي ممكن تصير لاحتمال ظهورك على قيد الحياة. ومع ذلك لازم تفكر برهف. مو هذا المكان اللي ممكن رهف تعيش فيه. ألف رحمة على روح خالي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. لما مات خالي قال لي معلم مراد إنه أكبر رجال أبضاي بهالعالم مات. موت خالي رح يكون أجمل مشهد بالفيلم، خصوصي إنه مكان دفن خالي هو مكان الرجال الكبارية. ضياء اللازي وعيلته، الشايب واللي قبله كلهم كبارية. تنرمى المسابح بالمقبرة بحسب عادات هديك الفترة. وليش يرموا المسابح بالقبر؟ لأنه الجماعة قدروا ياخدوا بتارو قبل ما يندفن. طيب وكيف قدرتوا تاخدوا بتارو؟ من خلال عملية نظمناها سوا أنا والمعلم مراد على مدار. صح عم قلك عملية، بس عملية مانا على نطاق ضيق أوسع. يعني ما بتتصل إلا بأحلى مقطع بالفيلم. العملية اللي عملناها رح تكون مركز الفيلم ولحظة انطلاق الفيلم. نعم بالكامل. أخي إحسان. ثو هذا السيناريو لازم يكون متناسق من أولته لآخرته. شو عم تقول أنت؟ كارا؟ حفيده لكارا؟ أركان؟ خير شو في؟ أركان وحفيده لكارا ماتوا بتفسير. انت روح استنى من ورا وانا رح اكون من قدام، بس اوعك تكشف عن حالك. حاضر. تيمور تعال عندي. أنا بأمرك سيدي.
أنا أخذت قراري النهائي بخصوص رهف يا تيمور. بدي منك تاخذها لعبد الحي. مثل ما بتريد سيدي. في عندي خبر حلو لإلك. شو هو؟ رح نطلع سوا، رح اخذك لعند عمك عبد الحي. يا سلام، خلينا نطلع. فيني اخذ هذا معي؟ طبعا. أنا حكيت مع الشايب، فيك تاخد رهف يا عبد الحي. بتمنى ما يكون في شيء ممكن يطير فرحتي فيه يا أستاذي. ما تخاف عبد الحي، كل شيء عم نعمله كرمال مصلحة رهف. لوين بدي آخذ رهف أستاذي؟ ماشي، مفهوم أستاذي.
الفقار آغا، اعملي اللي بتقدر عليه مشان ما يفوت على الغرفة. Ya Rabbim yaradan var ay. Al yeri göğü anam yaradan معلمي الله يرحمه بسلامة راسك. Derdime derman aman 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 ya katlime ferman yavrum bugün yarasızlar oğlak değmiş ay yarasızlar oğul bu derdi çarken bilir اتركوه يعيش الوجع تبعه.